ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده فيديو هاند ميد، اعاده تدوير زي ما نسميه. ايه اللي في ايدي دي ازازه عارفين انتوا الفلاش اللي هو بتاع البوتاجازات او بتاع الدهون ده او مستر شاهين. هي دي ازازه مسكتها غسلتها كويس قوي. وهتعملي بيها ايه يا امان؟ انا هقول لكم. هعمل بيها مقلمه لبنتي. تاني يوم امتحان، تاني يوم مدارس. رحت عشان اجيب لها مقلمه. بصراحه لفيت على كل المكاتب اللي عندنا في البلد، ما لقيتش ولا مقلمه بناتي، كلهم اولادي. المهم قلت لها خلاص تعالي وانا هتصرف. فرحت جايبه بقى الازازه دي واصلها كويس قوي كده، وكان عندي بواقي فوم. بصوا يعني انتوا شايفين اهي، ما فيش واحده يعني ما فيش واحده كامله، هي كلها بواقي عندي. تمام. جبت قطعه كده وقصيتها نص دايره زي ما انتم شايفين كده، بطبق او بغطا او باي حاجه زي ما انتم شايفين كده اهو. وهبدا الفها كده زي عارفين انتوا القرطاس كده. بصوا بالطريقه دي كده اهي. معايا طبعا لازم يبقى معايا مسدس شمع، او تجيبي فيه الفوم ده او الاستيكر اللي انتوا شايفينه ده، بيبقى بيلزق يعني، بتشيله من على ظهره اللزقه الورقه كده وتلاقيه بيلزق منه فيه. ما بتعتمديش بقى ولا شمع ولا امير ولا اي حاجه. ده عندي هو كده كده عندي بس، وعندي مسدس الشمع وعندي الشمع. فانا هشتغل زي ما انتوا شايفين كده اهو. كده خلاص انا ثبت اليمتين بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي كده اهي. بعد كده بقى هعمل ايه؟ بعد كده انا بثبت يعني بصوا بحاول ان انا اثبتها او يعني ايه اخليها جامده كده من كل حته عشان خاطر ما تفكش مني بعد كده اهو. دي كده اهي بحاول ان انا ايه الزقها حلوه قوي بالشمع. وزي ما قلت لكم ان في زي ده كده بيبقى في ظهره كده ستيكر بتشيليه بيلزق. يعني ايه الناس اللي ما عندهاش مسدس شمع تجيب منه اللي هو اللاصق. بس كده لزقنا الطربوش بقى ده كده بتاع القلم. عايزه اقول لكم ان هي ممكن تنفع بازازه ميه. بس ليه انا اخترت الازازه دي بالذات؟ عشان خاطر الازازه دي بالذات بصوا التخن بتاعها واحد، ما فيهاش مش مضلعه، ما فيهاش حته تخينه وحته ضيقه. فاهمين اقصد ايه؟ يعني دي انسب ازازه ممكن تعملي بيها. عشان كده انا اخترت الازازه دي. وهنا برضه ايه بقى كده ان انا ايه اعملها زي ما انتم شايفين كده اثبتها قوي. نشتغل شغل نظيف هناخد حاجه زي الفل ونضيف، هنكروت هتبوظ مننا وبسرعه اهو. بصوا كده انا بثبت، عمال ايه اثبت فيها اثبت. مش يعني ايه مش بعمل واجري، لا لازم اثبت كل حته، لازم اثبتها حلو. هنا بقى بنضف اي شمع ايه زياده عشان خاطر ما يكلكعش معايا في الحاجات اللي انا هلزقها. هنا بقى ايه هقطع حته بنفس المقاس ده كده. هي حوالي بصي الحته اللي انا قطعتها دي حوالي قد صباعين ايد. فاهم يعني ايه؟ احط صباعين كده جنب بعض وواحد وقدها. هنعملها ايه؟ هنعملها بصوا بقى، عارفين انتوا بقى الراس بقى بتاعت القلم والرصاص اللي احنا بنبريها دي عشان نكتب فيها بتبقى سمراء، فلازم نعملها اسمر. ما هو احنا مش هنعمل قلم مثلا يبقى البوز بتاعه اخضر ولا اصفر، لازم هو يبقى اسمر. تمام كده اهو بالشكل ده كده اهو. هعمله برده طربوش بالشكل ده. اثبت اول حرف وارجع اعمل اثبت عليه الحرف التاني. اللي بيقولك ايه اهم من الشغل؟ تظبيط الشغل. بالطريقه دي كده اهو. عايزه اقول لكم ان انا كنت اتمنى ان انا احط موسيقى على الفيديو كده، وهو الفيديو بقى يشرح نفسه وانتوا ايه تعيشوا مع الفيديو وانتوا بتتفرجوا. بس ما بحب يعني بخاف احط موسيقى يجي عليها حقوق طبع ونشر، فلا. وليه؟ احنا كده تمام، مش عايزه ارغي كتير يعني بمعنى اصح. بعد كده بعد ما عملت بقى الايه الطربوش اللي فوق ده اللي هو بتاع راس القلم، اعمل بقى ايه القاعده دي. هنا انا ما قطعتهاش، بس لما جيت الزق بصراحه قطعتها خالص عشان كانت مضايقاني. وجبت السوسته دي. عايزه اقول لكم السوسته دي ممكن تكون بربع جنيه او بنص جنيه دلوقتي، يعني ممكن تلاقيها بربع جنيه. كانت هي السنسوره دي كانت عندي من زمان، وعندي سوسه تانية كميه تانية كنت بجيبها كده واعينها، كنت بعمل بيها حاجات كده. بس كده حطينا شمع على حرف الزجاجه وفتحنا السوسته وحطينا اول جنب من السوسته وثبتناه كويس قوي. الجنب التاني بتاع السوسته هلزقه في الحته اللي هي من فوق، اللي انا ضغطتها من فوق. هنا كنت ببعد ايدي كانت بتخني وتمشي بعيد عن الكاميرا. كنت مركزه قوي يعني كده، كنت باخد يعني اول ما ابص والاقي كده ايدي مش قصاد الكاميرا كنت برجع. كده انا لزقت الحرف التاني اهو. اقفل بقى واثبت الحرفين بتوع السوسته مع بعض بالشمع، اثبتهم والزقهم. خلاص انا كده مش عايزه منهم حاجه، انا عايزه الزقهم على بعض يبقوا كده ثابتين. تمام اهو. بعد كده بقى هاجي هنا بحته الشد. سبحان الله، انا هي الحاجات دي عندي زي ما قلت لكم بواقي، وعملت لي المقلمه و100 فل و14 وما اشتريتش حاجه والله العظيم. كنت عامله منهم برده نشاط كده لبنتي. يعني هم دول كانت واحده سمراء وواحده بيضاء وواحده مش عارفه كانت زرقاء ولا لونها ايه. عملت لها نشاط، كانت عايزه علم مصر وعملت لها بالابيض. وكان جبت لها حته قماشه حمراء عشان ما كانش فيه لون احمر من الفوم ده. جبت لها حته قماشه حمراء مع اللون الابيض ده واللون الاسود ده وعملت لها علم مصر، كان حلو قوي برده. وسبحان الله كل حاجه جت على القد، الاسمر جه على القد والابيض جه على القد وكل حاجه جت على القد لحد ما عملت لها المقلمه. هنا بقى في القاعده هنا لو كان في حته بقى بيضه تكفيها او حته سمراء تكفيها، انا كنت عملتها بس ما لقيتش، فقلت عادي يعني هي مش هتفرق قوي او مش هتبان.
فاهمين؟ رحت عاملاها بايه، بقطعه صفرا كده كانت عندي ومشيت الحيل. هنا بقى ايه خلصتها كده، حلو الكلام. فلقيت بقى ايه ما بين بقى مكان بقى ما ايه الفواصل وكده وكل حته وقطعه والتانيه في فواصل كده، فانا اسيبها كده يبقى منظرها العام مش حلو؟ لا طبعا. عندي الحاجات دي، ده كده عامل زي شريط كده ستان، مش ستان بقى، هو شريط بص اهو. رحت جايبه في جميع الفواصل ورحت عامله ايه، رحت حاطه بقى ايه كده ولازقه بالشمع ومخبيه ايه اي عيوب، فاهمين؟ ما انا قلت لكم الاهم من الشغل ايه تظبيط الشغل. والقاعده هنا بقى لو كان في برده حته تانيه بيضه او سمراء كنت ايه عملتها في الغطا، يعني انتوا لو هتعملوها اعملوها وايه وداروا الغطا كده، او ما تداروش الغطا عادي يعني مش هتبقى فارقه. يعني بصوا بقى ده كده الشكل النهائي. عايزه اقول لكم حاجه تحفه تحفه والله العظيم تحفه، وكل اللي شافها عجبته قوي. المدرسين بيسالوا بنتي هو انت جايباها منين؟ ماما بتقول لهم ماما اللي عاملاها، فبيعجبوا بيها قوي يعني بامانه.